الأساسية ديال ذاك المحرك هي بسيطة جدا. عندنا ان موتور اسنكرون كنعطيوه ليليكتريسيتي يعطينا الموفمون. دابا نمشيو بلانفيرس، نعطيوه الموفمون باش يعطينا ليليكتريسيتي. وجات الفكرة من اننا نكريو موفمون انطلاقا من واحد الموتور صغير عنده ان بينيون. هداك البينيون اللي كيدور مع واحد البينيون اخر يكون في الوسط نتاعو، على اساس ان البينيون تاع المحرك يكون صغير قد المحرك اللي كيخدم، ولكن الثاني يكون كبير. يعني غادي يبقى يدور فيه وكيدور، كيعطينا واحد الروتاسيون كبر من الروتاسيون اللي كيديرها البينيون الاول. انطلاقا منه غادي تجي واحد لابار ونديرو اون بوبين ونخرجو واحد لا بويسونس بي في التالي. بيان سور غادي يكون فيها دي ريزيستونس. من بعد هذيك القوة اللي كتخرج ولا ديك الطاقة اللي كتخرج منها نقدروا نخدموا اكثر من محرك. مثلا سواء الطيارات ولا مثلا اذا كانت الطيارة كتحتاج 5 6 المحركات، من هذا نقدروا نخدموا 5 اخرين يعطينا واحد الطاقة. ديك الطاقة هي اللي تحرك دوك المحركات، ولا يكون هو مباشرة كمصدر طاقة. هكذا كانت الفكرة نتاعي انا، والله اعلم هو كيفاش كان كيفكر. انا ما قريتش الاخر تاعو يعني الاختراع ديالو، ولكن بالنسبة لي انا توكا نعتقد ان هذه هي فكرة يعني الصائبة، الى الاقرب الى الواقعية في هذا والله اعلم. وبالنسبة لي هذه الفكرة هذه ديال هذا المحرك يعني من ذاك الوقت لدابا يعني جاو موراها افكار اخرى واكثر تطورا، يعني ما بقاتش عندي اشكاليه انني نقولها ولا ما نقولهاش. يعني ما بقاتش مهمه لديك الدرجه الكبيره. الله اعلم، ربما يقدر يستبدل